أهلا بكم. تعتبر حرب فوكلاند حربا غير معلنة اشتعلت في عام 1982 بين الأرجنتين والمملكة المتحدة على إقليمين اثنين واقعين في جنوب المحيط الأطلسي تابعين لبريطانيا، وهما جزر فوكلاند وإقليم جورجيا الجنوبية وساندويتش الجنوبية الملحقة بها. بدأ النزاع عندما غزت الأرجنتين في الثاني من شهر أبريل في عام 1982 جزر فوكلاند واحتلتها، وتلا ذلك غزوها لجورجيا الجنوبية في اليوم التالي في محاولة لإثبات سيادتها التي طالبت بها على هذه الأقاليم. أرسلت الحكومة البريطانية في الخامس من شهر أبريل من العام نفسه فرقة عمل بحري بالاشتراك مع سلاح الجو والقوات البحرية الأرجنتينية قبل شن هجوم برمائي على الجزر. استمر النزاع لمدة 74 يوما، وانتهى باستسلام الأرجنتين في 14 من يونيو، وعادت جزر فوكلاند للسيطرة البريطانية. قتل في الصراع 649 عسكريا أرجنتينيا مقابل 255 عسكريا بريطانيا، وقتل خلال النزاع أيضا 3 مدنيين من جزر فوكلاند. كان هذا النزاع أحد الأحداث الرئيسية في النزاع المطول حول سيادة الإقليم. أكدت الأرجنتين وما تزال على تبعية هذه الجزر لها، ووصفت عمليتها العسكرية على هذه الجزر بعملية استرجاع لأراضيها. اعتبرت الحكومة البريطانية الإجراءات العسكرية الأرجنتينية بمثابة غزو للإقليم. كان يعتبر منذ عام 1841 مستعمرة ملكية، يعود أصل الغالبية من سكان جزر فوكلاند الذين قطنوها منذ أوائل القرن التاسع عشر إلى المستوطنين البريطانيين، وكانوا يؤيدون بشدة السيادة البريطانية. لم تعلن أي دولة الحرب بشكل رسمي، على الرغم من إعلان كلا الدولتين جزر فوكلاند منطقة عمليات حربية. اقتصرت العمليات القتالية بشكل شبه حصري على الأراضي التي كانت محل نزاع بين البلدين، إضافة إلى بعض المناطق الأخرى المحيطة بها والواقعة جنوب المحيط الأطلسي. أثر هذا النزاع بشكل كبير على كلا البلدين، وأصبح موضوعا لمختلف الكتب والمقالات والأفلام والأغاني. تصاعدت المشاعر الوطنية إثر اشتعال هذا الصراع في الأرجنتين، وانطلقت نتيجة لذلك مجموعة من الاحتجاجات الكبيرة ضد الحكومة العسكرية التي كانت تحكم البلاد، وأدت في نهاية الأمر إلى إسقاطها. وعيد في السنة التالية لانتهاء الحرب انتخاب حكومة محافظين في بريطانيا بأغلبية معززة. كان التأثير الثقافي والسياسي للنزاع في المملكة المتحدة أقل منه في الأرجنتين، إذ ظل موضوعا شائعا للدراسة والمناقشة. استعيدت العلاقات الدبلوماسية بين المملكة المتحدة والأرجنتين في عام 1989 عقب اجتماع في مدريد أصدرت خلاله حكومتا البلدين بيانا مشتركا لم يطرأ أي تغيير على موقف أي من الدولتين فيما يتعلق بسيادة جزر فوكلاند. وأضافت الأرجنتين في عام 1994 المطالبة بجزر فوكلاند وإقليم جورجيا الجنوبية وساندويتش الجنوبية الملحقة بها إلى دستورها. كانت خسائر البلدين على النحو التالي: خسرت بريطانيا 258 قتيلا و775 جريحا و115 أسير، بينما خسرت الأرجنتين 649 قتيل و1068 جريح و11313 أسير. وبالنسبة للقوة البحرية فقد خسرت بريطانيا مدمرتين وفرقاطتين وسفينة إنزال وزوارق إنزال معدات وسفينة حاويات، بينما خسرت الأرجنتين طرادة واحدة وغواصة واحدة و4 سفن بضائع
وسفينتا بترول وسفينة تجسس. أما عن خسائر في القوات الجوية، فقد خسرت بريطانيا 24 مروحية و10 طائرات مقاتلة، بينما خسرت الأرجنتين 25 مروحية و35 طائرة مقاتلة وقاذفتي قنابل و4 طائرات شحن و9 طائرات تدريب.